هل تعرف ما هي الطريقة المثلى للتخلص من سموم الرئتين والمسالك التنفسية؟ اشرب كوبا من الماء الدافئ مع عصير نصف ليمونة وملء ملعقة صغيرة من عسل النحل الخام كأول ما تتناوله عند استيقاظك في الصباح، فالليمون يساعد على تفكيك المخاط الذي ربما تراكم أثناء رقادك طوال الليل، والعسل مطهر لطيف ومضاد للبكتيريا ويفيد الرئتين. احرص على إضافة طبق من السلطة النيئة الممتلئة بالجزر والخس والخيار والفلفل الحلو والجرجير وقليل من الطماطم، وأضف إلى السلطة بعضا من الليمون. اجعل هذا الطبق رئيسيا في وجبة الإفطار، ولا تنسى أن تتناول شرب الماء، وتذكر وجعلنا من الماء كل شيء حي. مارس بعض التمارين الرياضية وتنفس بعمق، ولاحظ كيف ستتطور صحتك للأفضل.